السلام عليكم، نتمنى جميعكم بخير على خير وما نقصكم حتى شي خير. نتوما كتشاهدوا معايا هاد la vidéo. اليوم نوجد معكم الضلعه اللي كتجي غزاله. كيف ما كتشوفوا، هنا عندي الضلعه، خليت لها الحصيرة وناخذ واحد الموس وبقيت كنعمل فيها هذيك الثقوب ديال الموس، كندخل فيها باش ملي نعمل الطيب يدخل فيها الطياب مزيان. صافي، هنايا نهز نعملها في الطاجره. صافي، هنايا غناخد واحد ثلاثة البصلات اللي كانوا كبارين، نهاشيهم في ال hachoir ولا تقطعوهم صغاري. انا هنايا اختصرت، هاشيتهم في ال hachoir. بالنسبة هنايا العطريه، عندي بابريكا، ابزار، سكينجبير، الخرقوم، الملح حسب الذوق. بالنسبة للحم اللي كنجيو نطيبوها ما كنعملوش فيها بابريكا. بالنسبة للضلعه، باش كتجي مزيونه ومعلكه وكتعطي هذيك اللوين، ضروري نعملو مغروفه ديال بابريكا. صافي، هنايا قزبر والمعدنوس اللي عندي مهاشيين حتى هما مقطعين طريفات ستيتوين بزاف. انا بالنسبة ليا للربيع يلا كنت قطعته عملته في فريكو. صافي، بالنسبة لزيت العود، واحد جوج كيسان ديال زيت العود. صافي، نتعملها مزيان. صافي، نحط داك التوابل باش ندخلو التوابل في الضلعه مزيان. صافي، هنايا نقلبها، غندخل فيها ديك التوابل. كاين اللي كيعملها في الفران. بالنسبة للفران كنعملو لها غير الابزار والملح والثومه ونخشيوها وندهنوها بالزبده. انا لا، انا هنايا عملتها بالدغميره. صافي، هنا زدت لها مغروفه كبيرة ديال السمن. صافي، فرغتها واحد جوج كيسان ديال الماء حتى ثلاثة ونقصتها وخليتها كطيب مزيان. وهنايا كيف ما كتشوفوا قربت تطيب، هنايا دخلت طياب. نتوما كيف ما كتشوفوا على هاد الدغميره، شوفوا جات خطره وجات غزاله وعلى الويل مذهب فيها. صافي، هنا ندوز نقدمها معكم. هنا زيتها عملتها في هاد ال moule ولا في ال plat ولا في الطبسي، الاختيار ديالكم. صافي، هنايا كنهز داك المريقه. صافي، وكندريسيها كيف ما بغيتو نتوما كتحطوها. بالنسبة للتزيين كيبقى داكشي اختياري، داكشي اللي موجود عندكم. صراحة جات مزيونه بزاف وجات محمرة، واللحم جات كدوب طابت على حقه وطريقه وبالخاطر. صافي، وبالنسبة للتزيين انا غنعمل هنايا اللوز، نعمل لها برقوق والزيتون. بالنسبة لل design كيبقى الاختيار ديالكم، الحاجة اللي متوفرة عندكم. المهم هي الضلعه طيب مزيان وتجي بنينه وتجي معلكه. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش ب like و partage اذا عجبكم الفيديو طبعا، وبالصحه والراحة. واذا جربتوها طاقوني فيها، وبسلامه عليكم. فيديو مقبل ان شاء الله يا ربي. كما شفتوا المشاهدين ديالي، هي الفخطه ديالي كيف جات، شوفوا. كما شفتوا المشاهدين ديالي.